في شرح النهاردة هنتكلم عن فكرة قوية جدا. فكرة ممكن تكون هي الحل لأي حد حاسس إن حياته واقفة ومفيش أي حاجة بتتغير. والجملة دي مش مجرد كلام تحفيزي وخلاص، لأ، دي وعد حقيقي بتغيير طريقة التفكير كلها، ووعد بإن في مخرج دايماً حتى لو الظروف صعبة جداً. دي دعوة إننا نبص جوانا بدل ما نفضل نلوم كل حاجة حوالينا. كلنا بنمر بلحظات بنحس فيها إننا محبوسين. الظروف بتبقى قاسية والاختيارات قليلة وساعات الأمل بيبدأ يختفي. الإحساس ده حقيقي ومؤلم، بس المهم نعرف إنه مش نهاية القصة. وهنا بقى بتيجي النقطة الفاصلة. النجاح ده مش صدفة ومش حظ. النجاح ده قرار. قرار واعي إننا لازم نتحرك حتى لو البداية أصعب ما يكون، حتى لو مفيش أي دعم وحتى لو كل الظروف ضدنا. الفرق كله بيبدأ من قرار واحد بس: أنا هبدأ. طيب، إزاي بقى ناخد القرار ده؟ ستيفن كوفي في كتابه المشهور العادات السبعة للناس الأكثر فعالية بيقدم لنا إطار عمل بسيط جدا لكنه عبقري عشان نفهم القوة اللي جوانا. الموضوع كله بيتلخص في دايرتين. السؤال ده هو حرفياً مفتاح كل حاجة. طاقتنا الذهنية وتركيزنا بيروحوا فين كل يوم؟ الإجابة على السؤال ده بتحدد شكل حياتنا كلها. تعالوا نفصص المفهوم ده. أول دايرة هي دايرة الاهتمام. دي فيها كل حاجة بتقلقنا بس إحنا ما نقدرش نتحكم فيها. الدايرة التانية ودي الأهم بكتير هي دايرة التأثير، ودي فيها كل حاجة نقدر نغيرها أو نأثر فيها بشكل مباشر. الشخص اللي عايش جوه دايرة الاهتمام طاقته بتضيع وبيحس بالعجز، لكن اللي بيركز على دايرة التأثير قوته بتزيد وإمكانياته بتوسع. بصوا هنا على الأمثلة دي وهنفهم كل حاجة. في ناحية عندنا حاجات زي الاقتصاد العالمي أو رأي الناس فينا، حاجات بتشفط طاقتنا الذهنية من غير أي نتيجة. والناحية التانية عندنا التعليم، ردود أفعالنا، مجهودنا الشخصي. هي دي بقى الحاجات اللي لما بنستثمر فيها طاقتنا بيحصل التغيير الحقيقي. طيب، جميل. إزاي بقى ننقل تركيزنا من دايرة لدايرة؟ الإجابة في كلمة واحدة بس: المبادرة. إن الشخص يكون مبادر هو ده السر اللي بيولع شرارة التغيير الحقيقي. والمبادرة هنا مش معناها إننا نتصرف بسرعة وخلاص، لأ، معناها إننا نشوف إيه الصح والمؤثر جوه دايرة تأثيرنا ونعمله دلوقتي قبل ما الظروف هي اللي تجبرنا نرد. يعني بنلعب هجوم مش دفاع. ده تقدم، مش مجرد محاولة للنجاة. وده مثال عملي جدا من قصرنا. تخيل شخص قرر يتعلم مهارة واحدة أونلاين وخصص لها نص ساعة بس كل يوم. بعد فترة لما يتقنها يبدأ يعمل محتوى بسيط يشارك فيه اللي اتعلمه. مع الوقت والالتزام بيتكون عنده جمهور، ومن الجمهور ده ممكن يخلق لنفسه شغل ودخل ما كانش يحلم بيهم. كل ده بدأ بقرار واحد بسيط جوه دايرة تأثيره. والنقطة الخطيرة هنا هي إن حتى المشاعر ممكن تكون اختيار. لما بنختار نركز على دايرة التأثير وعلى الإنجازات الصغيرة اللي بنعملها كل يوم بيتولد شعور بالسعادة والرضا. الموضوع كمان علمي، الجسم بيفرز هرمون الدوبامين مع كل إنجاز، وده بيغذي إحساسنا بالسعادة. في حاجة مهمة جدا بتكشف إحنا مركزين في أنهي دايرة: طريقة كلامنا. اللغة اللي بنستخدمها كل يوم مش بس بتعكس عقليتنا، دي كمان بتقويها. الفرق هنا شاسع. الشخص الانفعالي اللي عايش في دايرة الاهتمام لغته كلها عجز ولوم. مفيش حاجة في إيدي، أنا ما أقدرش، هم السبب. لكن الشخص المبادر اللي مركز على دايرة تأثيره لغته مختلفة تماماً. هنلاقي حل، إزاي أقدر أعمل كده، أنا المسؤول. مجرد تغيير الكلمات دي بيغير العقلية كلها من سلبية لإيجابية ومن عجز لقدرة. الجملة دي هي الخلاصة. يعني ببساطة، لو حاسس بإحساس سلبي فده معناه إن الأفكار اللي في العقل مركزة على حاجات بره سيطرتنا. طب والحل؟ نغير الفكرة ونوجه تركيزنا ناحية دايرة التأثير. ساعتها الشعور بيتغير لوحده. طيب، بعد كل الكلام ده الموضوع كله بيتلخص في إيه؟ في نقطة واحدة، لحظة واحدة، لحظة القرار. الفرق الوحيد بين اللي بيغير حياته واللي بيفضل واقف مكانه مش الإمكانيات ولا الظروف، هو مجرد قرار. قرار بالبداية، قرار بالتركيز على اللي نقدر نتحكم فيه. التغيير مش محتاج 1000 خطوة في الأول، هو محتاج خطوة واحدة بس، مهارة واحدة، 30 دقيقة في اليوم، قرار واحد. البداية ممكن تكون بحاجة صغيرة جدا، بس المهم إنها بداية. عشان كده الشرح ده بينتهي بسؤال مباشر: إيه هي الحاجة الواحدة الصغيرة اللي جوه دايرة التأثير وممكن نبدأ فيها النهاردة دلوقتي؟ الإجابة على السؤال ده ممكن تكون بداية كل حاجة.